بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في فيديو جديد. معكم ميس ناني من قناة ناني انجليش. ان شاء الله حبيبي في فيديو النهاردة هنكمل مع بعض للصف الثالث الابتدائي فيرست تيرم الترم الاول 2022. هنبدأ بيونت 2 واتس ذا ماتر مما تشكو. واتس ذا ماتر مما تشكو. وات is هنا حبايبي يعني ايه؟ is يعني يكون. what يعني ما او ماذا لغير العاقل. what ما او ماذا لغير العاقل. the matter يعني المشكلة. في ايه المشكلة عندك او مما تشكو. what's the matter مما تشكو. معايا يا محمد؟ What's the matter? what's the matter. What's the matter? عندنا حبايبي بعد كده مما تشكو. لما احنا نقول لما انت تدخل تعبان ماما تقول مما تشكو يعني في حاجة بتؤلمك او في حاجة تعباك. عندنا اول جزء هنا في اليونت illness الامراض. illness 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 الامراض. illness الامراض. illness الامراض. illness. عندنا اول حاجة مريض sick. مريض sick. مريض sick مريض sick. مريض sick SICK SICK. صداع headache. صداع headache. صداع headache ما هي هيد يعني رأس صح. هيد HEAD وإك SHE إك إك. ماشي. هيد يعني رأس وSHE بتتنطق إك يبقى هيدك. صداع هيدك. صداع headache HEAD HEAD SHE SHE صداع هيدك. صداع هيدك. صداع. headache طيب كحة أو سعال كف. كحة كف. كحة كف COUGH. كحة كف COUGH. كحة كف COUGH كحة كف COUGH. كحة كف COUGH. السي هنا بتتنطق كي يا محمد. السي هنا بتتنطق كي والجي اتش بتتنطق اف. كف كف. كحة كف COUGH. برد cold. برد cold COLD. COLD. السي بتتنطق ايه يا محمد؟ كي يبقى cold. برد cold. برد cold. حمى. الحمى اللي هي السخونية يعني. حمى fever. حمى fever. حمى fever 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 FEVER. حمى fever. حمى fever. حمى fever. يبقى الأمراض illness. الأمراض illness. مريض sick صداع headache كحة cough برد cold حمى. fever. yes thank you. عندنا other words يعني كلمات تانية. other words كلمات أخرى. other words كلمات أخرى. يلا دواء medicine. دواء medicine. دواء medicine MEDICINE دواء. medicine دواء. medicine طيب كوب من الماء glass of water. glass of water glass of water. glass يعني كوباية GLASS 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 of water. water يعني مية WATER. glass of water. glass of water. glass of water. قولي يا محمد glass glass of water glass of water update. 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 يلا نقرأ تاني other words. دواء medicine كوب من الماء glass of water update. that عندنا بعد كده بيقول ايه language functions يعني وظائف لغوية. اما اجي اسال واحد اقول له هل انت بخير نقول ايه يا محمد؟ are you okay. ليه are you okay يعني هل انت بخير؟ هنرد نقول ايه yes I am okay. yes I am okay او no I feel sick. يا اما تقول yes نعم انا كويس او بخير يا اما تقول انا حاسس ان انا مريض او انا اشعر بالمرض. يبقى ما اجي اسالك على السؤال بمعنى هل انت بخير اقول ايه are you okay. ها are you okay هتقول مرة ايه؟ مرة yes I am okay or no I feel sick No I feel sick. yes. طب اما اجي اسال سؤال بقى بمعنى عندك ايه، انت داخل تعبان فماما بتقولك انت عندك ايه او مما تشكو
what's the matter مما تشكو what's the matter مما تشكو. What's the matter؟ طب انا عايزه اقول مثلا انا عندي صداع، نقولها ازاي يا محمد؟ قال لك بنجيب تيجي تقول I have انا عندي أنا عندي أنا عندي. واقول بقى الحاجه اللي تعباني او المرض اللي عندي او انا مصاب بايه. انا اقول بقى ماما ما تقول لي واتس ذا ماتر اقول I have واقول المرض اللي عندي. زي هنا كده واتس ذا ماتر مما تشكو. البنت هنا قالت ايه؟ I have a headache يعني ايه يا محمد؟ headache يعني صداع. و I have انا عندي صداع. I have a headache انا عندي صداع. I have a headache. يس. لما اجي اسال سؤال يا محمد بمعنى ايه؟ ممكن احضر لك حاجه شيء تاخدها عشان اساعدك يعني ان انت تعبان. can I get you anything؟ هل يمكنني ان انا اجيب لك او احضر لك شيئا ما؟ can I get you anything؟ can I get you anything؟ هتقول ايه؟ yes please. زي الحوار اللي هنا كده يا حبيبي. بص كده بيقول هنا ايه؟ هنا بابا داخل شكله تعبان، فهنا البنت دي بتقول له ايه؟ داد يا بابي are you okay؟ هل انت بخير؟ بابا شكله مريض اصلا. قال ايه؟ no I feel sick. طب هنا الواد قال له ايه؟ what's the matter مما تشكو. مما تشكو. بابا قال ايه؟ I have a headache انا عندي صداع. I have a headache يعني انا، have يعني عندي، headache يعني صداع. طب هنا البنت هنا قالت ايه؟ can I get you anything؟ هل يمكنني أن أحضر لك شيئا؟ أجيب لك شيء يعني علاج يعني. بابا قال إيه؟ yes please أيوة من فضلك a glass of water and my medicine. glass of water خدناه يعني كوب من الماء. my يعني ملكي بتاعتي الدواء بتاعي. medicine يعني دوائي. هنا الولد قال ايه؟ sure بالتأكيد. اقرأ انت كده يا محمد. نمبر 1 هنا نقول ايه؟ Dad are you okay؟ No I feel sick. What's the matter؟ I have a headache. Can I get you anything؟ Yes please a glass of water and my medicine. Sure. Yes thank you. عندنا بعد كده حبايبي listen to. هنا listen and listening and reading. أول حاجة عندنا هنا قلب heart. الاتش هنا بتتنطق heart. H-E-A-R-T قلب heart. جلد skin S-K-I-N جلد skin S-K-I-N. معدة stomach S-T-O-M-A-C-H معدة stomach. عظمة بون B-O-N-E قلب heart جلد skin معدة stomach عظمة بون. قدم واحدة foot F-O-O-T أقدام feet yes. ذراع and arm حطينا هنا ان ليه يا محمد؟ لان اول حرف في الكلمة vowel. حروف الفاول اللي هي ايه يا محمد؟ A-E-I-O-U. لما الكلمة تبدأ بحرف vowel لازم نحط ان صح. leg L-E-G فم mouth M-O-U-T-H فم mouth M-O-U-T-H أنف nose
NOSE NOSE NOSE. أنف نوز NOSE. ركباني KNEE KNEE. الكي هنا سايلنت ما بتتنطقش. تمام. يلا عندنا بعد كده عين اي. حطينا قبلها ان ليه يا محمد؟ لان اولها حرف فاول، والكلمه لما تبدا بحرف فاول لازم نحط ايه؟ ان. صح. طيب عندنا بعد كده ايه؟ هاند يد HAND يد. هاند. أذن and ear. حطينا ان ليه يا محمد؟ لان اول حرف فاول فلازم نحط ان. تمام. هنقراهم كلهم بقى مره كمان. تعالى اقرا كده. قلب هارت، جلد سكين، معدة ستومك، عظمة بون، قدم فوت، أقدام فيت، ذراع and arm، لج، فم ماوس، أنف نوز، رباني، عين آي، هاند يد، أذن إيه. يا محمد other words كلمات أخرى. يضخ الدم pump PUMP. يضخ الدم pump PUMP. الدم blood BLOOD. الدم blood BLOOD. يحمي protect. يضخ pump الدم blood يحمي protect. yes. يساعد help. يتحرك move. يهضم الطعام digest food. digest DIGEST. طعام food. اقرأ يا محمد الأذر وردز كده. يضخ دم بلاد، يحمي بروتكت، يساعد هيلب، يتحرك موف، يهضم الطعام digest food. yes thank you. language functions يعني وظائف لغوية. بستخدم ذا امتى حبيبي؟ لما باجي اشير this بستخدم this. لما باجي اشير على حاجة مفرد قريب this is هذا او هذه للمفرد القريب. this is هذا او هذه للمفرد القريب. انا بشاور على الجلد بتاعي بقول ايه؟ this is my skin. يبقى انت عرفت يا محمد هنا معلومة ايه؟ ان this is هذا او هذه للمفرد القريب. تمام. طيب اما اجي جميع اجزاء الجسم بقى بشكل عام بنضيف حرف الاس اخر الكلمه عشان نخليها جمع. ارم يعني ذراع واحد، عايزين نقول ذراعين تو ارمز نقول ايه؟ ارمز. حطينا اس الجمع. ارم جمعها ارمز. ارمز. طب هاند يعني يد، عايزين نقول يدنا الاثنين هاندس. طب في جمع تاني اسمه جمع شاذ يا محمد، ما ينفعش اضيف للكلمه اس عشان اجمعها، زي فوت فيت. ما ينفعش انا اقول فوتس، يبقى غلط لان ده اسمه جمع شاذ. فوت فيت. توث. بص يا حبيبي، لما اجي اسال عن وظيفه جزء في اجزاء جسمنا، وظيفه اي عضو من اعضاء جسمنا، زي هنا مثلا ده شكل ايه؟ المعده ستومك. لما اجي اقول ما وظيفه المعده نقولها ازاي بالانجليش؟ نقول what يعني ما او ماذا. صح. what does my stomach do؟ يعني ايه يا محمد؟ يعني ما وظيفة المعدة؟ المعدة فايدتها ايه؟ مش هي بتهضم الطعام؟ يبقى it digests food. what does my stomach do؟ it digests food. تمام كده. طب انا فايدة الجلد عندي ايه؟ what does my skin do؟
what does my skin do. وظيفة الجلد ايه يا محمد بالنسبة لجسمنا؟ it protects the body parts. it protects the body parts يعني هو بيحمي أجزاء الجسم. it protects the body parts. it protects the body parts. طب اما اجي اقول لك ايه وظيفة العظمة في جسمنا يا محمد هتقول ايه؟ what does my bone do. what does my bone do. وظيفة العظم هتقول it helps us move. it helps us move بتساعدنا على الحركة. طب what does my heart do. وظيفة القلب بالنسبة لنا ايه؟ it pumps blood. it pumps blood. it pumps blood. تمام. اقرأ لوحدك كده يا محمد. What does my stomach do. it digests food. What does my skin do. it protects the body parts. What does my bone do. it helps us move. What does my heart do. it pumps blood. yes thank you رحمة. هي عندنا هنا صورة يا محمد بيقول ايه هنا الطفل ده بيشاور على قلبه بيقول ايه؟ this is my heart. this is my heart. it pumps blood to my body. it pumps blood to my body. اقرأ كده يا محمد. This is my heart. it pumps blood to my body. yes. طب الصورة هنا الطفل ده او الولد ده بيشاور على ايه؟ على السكين، على الجلد. بيقول ايه بقى؟ this is my skin. this is my skin. it protects my body. it protects my body. اقرأ يا محمد. This is my skin. it protects my body. yes. يلا. this is my bone. ده عظمي. it helps me move. ها. This is my bone. it helps me move. yes. عندنا هنا الصورة دي هنا الولد بيشاور على المعدة stomach. this is my stomach. it digests food. اقرأ. This is my stomach. it digests food. yes thank you. تعالى هنا بقى بعد الاكسرسايز يا محمد على الدرس اللي احنا لسه واخدين. هنا بقول لك تشوز ذا كوريكت او ايه وورد. اختار الكلمه الصحيحه بين القوسين عشان الجمله يبقى لها معنى صحيح. I have to يعني ايه يا محمد؟ يعني انا، وهاف يعني عندي. انا عندي تو ايه هيدز. هيد يعني ايه؟ رأس. طب ايز؟ عين. طب نوز؟ أنف. انا عندي ايه حاجتين اتنين في الحاجات دي؟ eyes. يس يبقى نختار ايه؟ eyes. يس. طب عندنا نمبر تقول my stomach digests food ولا my heart digests food ولا my skin digests food. نختار ايه يا محمد؟ my stomach. يس my stomach digests food يعني ايه؟ يعني المعدة هي اللي بتهضم الطعام. طيب نمبر 3 بيقول my heart ولا arm ولا skin protects my body. ايه اللي protects my body يا محمد؟ skin. yes skin. طب my heart pumps ولا helps ولا digests blood to my body. ايه اللي بيعمل البلد للبادي كله؟ pumps. يبقى my heart pumps. yes thank you حبيبي. طب نمبر 2 هنا يا محمد بيقول read and match. اقرأ ووصف. هنا my skin بتعمل ايه هنا؟ helps me move ولا my feet تنفع ولا pumps blood ولا protects my body؟ protects my body. يبقى my skin protects my body. طب هنا my bone بتعمل ايه؟ helps me move ولا my feet ولا pumps blood؟ my bone helps me move. yes. طب these are ايه؟ my feet ولا pumps blood؟ my feet. these are ايه؟ my feet. برافو حبيبي شاطر. الله. يلا نمبر 3 هنا بيقول look and circle. ده شكل ايه يا محمد؟ الليج ولا الاستومك؟ الاستومك. يس استومك يعني ايه؟ معدة. طب هنا الواد هنا بيشاور على السكين ولا على البون؟ السكين. يس على السكين. طب عندنا بعد كده هنا بيقول ايه يا محمد؟ look and complete. هنا stomach وهارت وليج. بيقول هنا this is my ايه؟ نختار ايه هنا ايه؟ this is my stomach ولا this is my heart ولا this is my leg؟ this is my leg. يس يبقى نكتب هنا ايه؟ leg. طب نمبر 2 بقول this is my. بيشاور هنا على الهارت ولا الاستومك؟ الهارت. يس يبقى this is my heart. thank you.
وكده حبايبي نكون خلصنا فيديو النهارده. اتمنى الفيديو يعجبكم، وارجو اذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير وتشجعوا محمد. شكرا لكم، كنت معكم مس ناني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.